السلام عليكم، دايرين لاباس؟ بخير ان شاء الله تكونوا بخير. غندير عصير بالمانغا وخيزو الحامض نشاركو معكم. قطعت خيزو وسلقته وخليته بالماء ديالو. ندير حامضه، عندي مانغا. اول حاجة غادي نقشر الحامض والمانغا ونقطعهم طريفات. قطعت الحامض، قطعت المانغا. المانغا ما جاتش من داك النوع اللي طايبه بزاف، ولكن مع ذلك غادي نديرها. غادي نحط خيزو في الخلاط بالماء ديالو، ونحط عليه الحامض والمانغا. غادي نطحنهم، من بعد نزيد عليهم الماء والسنيده على حسب الحلاوة. اللي بغى يحليه يحليه، اللي بغى يخليه هكاك من غير ما يدير السكر حتى هو كيجي مزيان. غادي نطحنو. نقصت شوية ديال المسوس ودرت السنيده. غادي نزيد عليها الماء. بغينا نخفو، بغينا نخليو ثقيل، داكشي كيبقى اختيار ديال الواحد. كملتو دابا، هذا هو الشكل ديالو النهائي. كيجي لذيذ ومفيد. بالصحة والراحة.